يلا بينا نسمع الدكتور ضياء، كلام زي الفل. الحموضة أو ارتجاع المريء والقولون العصبي مرضين في الجهاز الهضمي ممكن نتخلص منهم تماما لو بطلنا عادات سيئة كتير بنعملها في أكلنا. لو شوية تحسين في التغذية بتاعتنا هتختفي كل الأعراض دي. الحموضة العيانين بيشتكوا منها ويروحوا يتعالجوا منها بأدوية بتقلل الحموضة زي الرانيتيدين والكونترولوك، وبعد شويه يكتشفوا ان عندهم جرثومه حلزونيه فياخدوا لها علاج. لا الجرثومه بتخف ولا الارتجاع بيقل، مجرد ما يوقف الدواء النهارده الارتجاع بيزيد، مع انه لو ظبط شويه عادات سيئه في الاكل الموضوع هيتحسن. وانا هقول لكم النهارده تجربه عمليه. مرضى الارتجاع ومرضى القولون العصبي لو بطلوا النهارده العيش البلدي والمخبوزات اللي بالدقيق الصافي لمده 5 ايام 85% من اعراض الارتجاع واعراض القولون العصبي هتتحسن، ان ما كانش هتروح كلها، بحد اقصى 10 ايام، وده وعد مني ليكم ان شاء الله.